جمعيات جزائرية، شباب فاعل، نشاط لخدمة المجتمع. كل هذا في أسوسياسيون دي زد، حصة أسبوعية مع سميرة. معايا حنان سنهاجي، طالبة في علم النفس وناشطة في جمعية SDH صحة سيدي الهواري بوهران. التقيناها في المنتدى، وجمعية سمايل كذلك التقيناها في المنتدى للتنشيط الثقافي والاجتماعي. نخلوها تعرف بنفسها. مساء الخير حنان. مساء الخير. دونك كما قالت لكم اختي الكريمه، حنان سنهاجي، عندي 19 سنه، بينيفول في SDH، وثاني عضوه في جمعيه سمايل اللي نعاونوا فيها الاطفال المرضى والاطفال اليتامى، وايضا جمعيه وريد الحياه المتخصصه في التبرع بالدم، دونك نشر ثقافه التبرع في الدم في المجتمع الجزائري. دونك انت ناشطه في عده جمعيات، مش جمعيه واحده. بارك الله يبارك. نعاودوا نقولوا الدراسه تاعك. انت قلتي لي تخصص الدراسه تاعك هو علم النفس. علاش اخترتي هذا التخصص؟ داكوغ، هاد لا كيسيون نبغيها باسكو فوالا. دونك علم النفس اختاريته ملي كنت صغيره، ملي كنت نقولوا في المتوسط. كان دائما حلمي نكون هذيك الانسانه اللي تعاون الناس، اللي تسمع لهم، اللي تحل لهم المشاكل تاعهم. دونك هذه اللي دفعتني نختار علم النفس ملي كنت صغيره، والحمد لله دوك راني في بروميير اني، جو باس اون دوزيام اني ان شاء الله، ودعوا لي ربي يوفقني ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. حنان، كيفاش حتى التحقتي بالمجتمع المدني؟ اول جمعيه التحقتي بها، وكيفاش حتى التحقتي بها؟ دونك اول جمعيه هي جمعيه سمايل اللي نعاونوا فيها الاطفال المرضى واليتامى. هذه كان عندي 17 سنه، دونك يا 2 ans 16 ans 17 ans presque 17 ans. شفتها par internet و j'ai toujours été intéressée par ça, par les associations humanitaires. زعما كان vraiment حلمي ندير حاجه نعاون الناس، وصبت هذه الجمعيه ودخلت لها. فوالا. كذلك جمعية صحة سيدي الهواري، متى التحقتي بها؟ جمعية صحة سيدي الهواري، دونك كي كنت مع جمعية سمايل كنا نخدموا مع جمعية صحة الهواري، كنا نديروا نشاطات في لو سياج تاع لاسوسياسيون SDH. دونك منها عرفت صحة سيدي الهواري، والليفينمون الاول اللي درتو في SDH سيتي لو شونتي ديتي. لو شونتي ديتي اللي يجيو فيه دي بينيفول بريسك كامل الجيري، ويجيو ثاني فيه دو خارج الجزائر باش يخدموا، باش يعاودوا ستادير اعاده بناء التراث الجزائري، دونك في لو سياج دو لاسوسياسيون SDH. النشاط الجمعوي واسع، حتى في جمعيه واحده فيها بزاف لي زاكتيفيتي. وين تلقاي روحك نوع النشاطات اللي تلقاي روحك فيهم؟ ولا النشاط اللي يقولوا بلي هذا تاع حنان لازم حنان تتكفل بهاد لاطاش ولا؟ D'accord. Alors, pour cette question, il y a pas longtemps في مشروع تاع علاء الدين تاع التنشيط الثقافي الاجتماعي، نظمت نشاط سموه شالنج داي. دونك شنو هو شالنج داي؟ هذا سي نشاط الهدف تاعو هو القضاء على الأحكام المسبقة اللي كاينة بين التلاميذ. دونك نشوفوا في قسم واحد بايزومبل كاين 30,000، نشوفوا كاين بزاف لي جروب، نشوفوا واحد جابد على روحه، واحد ما يهضروش معاه الناس، واحد يقولوا عليه حاسب روحه. دونك كاين بزاف هاد الأحكام المسبقة بيناتنا. دونك هاد لو شالنج داي لو بوت تاعو نخليو كل واحد، نعطيو كل واحد الفرصة يهضر على روحه، يهضر على حياته، على لي بروبليم اللي عاشهم، على فوالا دي بروبليمز ومشاكل اللي عاشهم في حياته، باش الاخر يتعرف عليه، يعرف شكون هو، يعني يدي الصوره الحقيقيه تاعو، فوالا باش نقلوا هذوك الاحكام المسبقه. حنان، لو بينيفولا فولونتاريا، العمل التطوعي، هو اعطاء وقتنا، إعطاء من المال تاعنا من أجل عمل تطوعي اللي ما بعض الناس يفهموا بلي ما نستفادوا من حتى شيء، لكن في الحقيقة حتى الجمعيات مدلنا. تقدري تقولي لي الجمعيات واش مدوا لك انت، واش زادوا فيك في حياتك؟
D'accord, ça c'est une bonne question aussi. Donc pas mal de fois يجوا عندي يقولوا لي حنان تخدمي ديري هذه تعي وتنوضي et t'es pas payé ما يخلصوكش t'es pas récompensé. Au fond de moi je leur dis mais ما تقدروش تفهموا. En vérité والله on reçoit beaucoup plus qu'on donne. C'est vrai qu'on donne de notre temps, de notre énergie, parfois on est fatigué. Parfois même on donne de notre argent بصح on est toujours récompensé والجمعيات دائما يعطيونا encore plus دائما يزيدوا c'est-à-dire grâce à l'association الثقافة تاعنا تزيد تنمى نعرفوا بني آدم اللي عندهم الخبرة أكثر منا اللي يزيدوا نتعلموا منهم voilà donc c'est vraiment immense. كيفاش ديري ليكيليبر بين قرايتك والعائلة والنشاط في الجمعيات؟ D'accord. Alors en ce qui concerne la famille, d'abord mes parents, je les remercie. Oui, je les remercie énormément parce que dès le départ, voilà, je veux adhérer à une association. Oui, vas-y, et on est là, on t'encourage. نخرج بزاف parfois ما ندخلش بكري للدار ندخل حتى vers le tard كل شيء mais il m'encourage toujours il aime beaucoup ce que je fais et ça me motive pour travailler. Ça c'est d'un côté. D'un autre côté les études, bon c'est vrai que parfois c'est pas évident de gérer entre les études ou l'association بصح كي نشوف روحي ما قديتش كي نشوف روحي عندي بزاف لا بريسيون je peux rater par exemple نشاط في الجمعية كي يكون par exemple فترة تاع الامتحانات ندي 15 جور ما نمشيش الجمعية راني نبلع على روحي نقرا فوالا حتى نجوز الامتحان نعاود نولي ونخدم. دونك كل حاجه في وقتها كل حاجه في بلاصتها. اخر سؤال اللي نحب نطرحه عليك لو كان غدوه تحبي تديري جمعيه وشنو هو موضوعها؟ الوغ كان ندير جمعيه وشنو هو موضوعها؟ جامي خممتي فيها؟ ماشي جامي خممت فيها وما على باليش. الموضوع تاعها هو دائما سي المساعد tout ce qui est humain en fait tout ce qui est humain parce que je l'ai dit hier في l'intervention تاعي même si on n'a pas grand chose à donner même si ما عندناش حاجه كبيره نعطيوها نعطيو غير les qualités humaines qu'on a. Il faut être bon, il faut être beau à l'intérieur et voilà donner de sa bonté, donner de son amour aux autres. هذه هما les moindres des choses, c'est-à-dire الجمعية اللي تشجع على les qualités humaines. Voilà, ce sont des choses assez simples mais qui ont assez d'importance dans la vie. Voilà. كلام جميل ما عنديش واش نزيد عليه. نشكرك حنان على وقتك اللي مديتيه لي. Merci beaucoup à vous. Donc j'espère أنا نشجع كامل les jeunes إن شاء الله باش كي يكون عندهم لوكازيون اللي باش يلتحقوا بهالجمعيات يمشيو ويخدموا ويعاونوا parce que c'est vraiment quelque chose d'extraordinaire. Ou merci beaucoup de m'avoir écouté. Voilà. خليك انت تختمي. ربي يحفظكم ربي يوفقنا باش إن شاء الله نخدموا pour une meilleure Algérie. pour un monde meilleur. Merci beaucoup. جمعيات جزائرية، شباب فاعل، نشاط لخدمة المجتمع، كل هذا في Association des aides، حصة أسبوعية مع سميرة.